النهارده هنتعلم مع بعض ازاي تعمل سلة او سبت الغسيل الكبير جدا ده بطريقة سهلة ومبسطة جدا. وهنعرف جميع المقاسات وعدد الأشرطة اللي هنستخدمها عشان نعمل سبت الغسيل ده، بس بعد ما تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. في البداية احنا بنستخدم 11 شريط. دول طول الشريط من دول متر 60 سم، 11 شريط من دول. وهنستخدم 10 طول الشريط منهم 80 سم. تمام، هنشتغل مع بعض الشغل العادي اللي احنا بنشتغله قبل كده. وبعد ما خلصنا الجزء الأول هناخد الجزء الثاني. ده هنستخدم فيه 17 شريط، طول الشريط منهم 160 سم. بعد ما خلصنا احنا الجزء الأول بتاع السلة بتاعتنا والسبب بتاعنا، هنيجي للجزء القصير اللي احنا قلنا عليه 80 سم وهنتنيه كله للداخل كده. خلصنا احنا كده الجزء القاعدة بتاعت السبت بتاعنا. هنيجي للدوران بتاعه زي ما احنا قلنا. ده الشريط ده طوله 140 سم. بنقيسه ازاي؟ بناخد لفة السلة بتاعتنا والسبت في الأربع جناب ونزود تقريبا 30 سم في الآخر. تمام، احنا هنستخدم ده عشان نرفع سبت الغسيل ده بارتفاع 50 سم. بنستخدم 40 شريط من دول، 40 شريط من الشكل ده. هو احنا بعد ما رفعنا الجزء الأول زي ما شايفين كده، هنيجي عند الجزء الثاني تمسك يعني الشمبر ده الشريط ده وتلاقي جوه كده تبقى واقفة معنا واحنا بنشتغل. كده بعد كده احنا هنشتغل لحد زي الشمبر كله بتاعنا اللي هنا. احنا كده خلصنا الجزء الأول والثاني. هيجي الجزء الثالث نفس القصة، هناخد الشمبر ده ونتنيه كله جوه كده هنوقفه يعني.
هو هيبدأ يشتغل إن هو بالجنب ده زي ما شغالين واحدة وواحدة. مهم جدا. إحنا كنا سايبين يعني بتاع 3 4 سم كده في البداية. نبدأ نكتبها كلها جوه كده. إحنا كده قفلنا الشغل بتاعنا في الأربع أجزاء. قاعد عليه اللي هي التشكيلة الأخيرة أهو. كده إحنا قفلناها. يعني هنبدأ في الشرايط اللي إحنا قلنا عليها نزودها 30 سم دي. هنبدأ نقفلها في النص. كل كاميرا بتصور على كده. دي التشكيلة النهائية للسلة أو السبت أو أي نهاية يعني. إحنا كده نقفل معنا السبت يعني، بس إحنا هنقفل الحاجات الزيادات دي هنقفلها، واللي فوق ده هنكمل تحت وجوه يعني. واحنا بعد ما تنينا الشرايط اللي هي لبره، في شرايط تانية بدل ما تلاقي جوه ممكن ناخدها لبره دي تفضل وهنحط كده مثلا ناخد الشريط اللي هو كان متعمل لجوه ناخده لبره كده. احنا كده قفلنا الثلاث زي ما شايفين اهو. كده جاء باقي معنا بس هنركب له جد. الجد بيجيب كده في نقطة فوق قطعة يعني تقريبا 20 سم، ويجيب كده في جنبه كده وهنحطها في الخرطوم، وهنيجي نوصل كده الشغل وهنشتغل عليه. كده نبقى خلصنا السمك بتاعنا خلاص بالكامل اهو، ركبنا الجلد بتاعته بيجي تمام. السبت وادي سبت كل واحد بيجي مختلف يعني.